إذا جلست في غرفة مع ثلاث ناجحين، ستكون الناجح رقم 4 في الغرفة. اختار أصدقائك بعناية، واعرف مع من تتحدث ومع من تمشي. الأصدقاء أنا أشبههم بالمصعد، يا أما يصعد بيك يا أما ينزل بيك يا أما يبقيك واقف في مكانك. ترى الأصدقاء مو بس أكل وشرب وطلعة ونسى، لا، الأصدقاء ترى تأثير وتأثر. قل لي ويا من أنت تمشي، أقول لك منو أنت، أو أقول لك مستقبلا وين راح توصل. واحد من الأشخاص سألني قال لي وإذا ما عندي أصدقاء، وإذا ما لقيت هاي الفئة اللي دا تحكي عليهم، اكتفي بنفسك، اكتفي بنفسك. معظم الناجحين والعظماء اللي صنعوا التاريخ أو اللي صنعوا التكنولوجيا اللي احنا نتمتع بيها ما عندهم أصدقاء، وكانوا يقولون عليهم إن هم متوحدين أو عندهم اكتئاب أو غير اجتماعيين. بس لا، هو ترى مو غير اجتماعي، بس ما لقى الشخص المناسب فاكتفى بنفسه. والاكتفاء بالنفس قوة. الشخص اللي يمشي وحده ومكتفي بنفسه هذا إنسان كلش قوي.